السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي الكرام في فيديو جديد من وصفات إلياس. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا مع بعض واحد الفطيرة اللي بواحد العجين اللي هش ورائع وناجح 100%، وبحشوة اللي أكتر من رائعة. كنتمنى تجربوا هاد الفطيرة وتنال الإعجاب ديالكم. إلا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة للمزيد من الوصفات، وشاركوا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم وصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. نبقاو على بركة الله مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبه للمقادير ديال العجين ديال هاد الفطيره، فهي واحد العجين اللي كتجي هشيشه ورائعه. غادي نبدا مباشره بالتحضير ديالها، وفي نفس الوقت نقول لكم المقادير. عندي هنايا ربعه ديال دقيق الفرص او ما يعادل زلافه كيف كتشوفوا معايا، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، شويه ديال الملح، معلقه كبيره ديال الزيت النباتيه. بالنسبه لهاد المقادير فهما مضبوطين، غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. معلقه ديال الحليب بودره او الحليب نيدو، ومعلقه صغيره ديال خميره حبيبات او خميره العجن. هادو هما المقادير. غادي نبداو تنعجنوا في العجين كيف كتشوفوا معايا بالماء دافي. ممكن تعجنوا بالحليب الا ما توفرش عندكم، عجنوا بالماء كذلك كتجي زوينه، حيت تنديروا فيها ديك المعلقه ديال الحليب بودره فكتعطيها واحد الهشاشه وكتجي هاد الفطيره رائعه. جربوها على حسابي. صافي كيف كتشوفوا معايا كنعجنها مزيان وتندلكها، تنبدا ترشها هكا بالماء حتى نحصل على واحد العجين اللي لين، ما تكونش قاصحه وما تكونش رطبه اكثر من القياس. بين وبين ترش الماء وتندلك، ترش الماء وتندلك على هذه الطريقه كيف كتشوفوا معايا حتى تنحس بها مرخوفه هكا. العجين بحال العجين ديال المسمن، تكون مرخوفه شويه ولكن ما مرخوفاش اكثر من القياس، ما تتلصقش. صافي في هاد المرحله هذه كنضيف معلقه صغيره ديال الزبده العاديه ديال البواطه، معلقه صغيره مملوءه. تنضيفها وكنبدا تندخلها في العجين بشوي بشوي مع الدلك المستمر. هاد الخطوه هذه كتعطينا واحد الطراوه وواحد اللذه للعجين رائعه. جربوها وردوا عليا. صافي منين تدخل ليا هذيك المعلقه صغيره ديال الزبده، كنغطي العجين ديالي في واحد الاناء وتنخليه يضاعف في الحجم ديالو، وتندوز نوجد الحشوه. بالنسبه لهاد الحشوه فهي رائعه. عندي واحد شويه الكبده ديال الدجاج مقطع، وشويه ديال صدر الدجاج مقطع، جوج فصوص ديال الثومه، البصله تقريبا واحد جوج ديال البصلات كبار مشلضين، شويه ديال الزيت النباتيه فاش غادي نطيبو، شويه البابريكا او التحميره، شويه الابزار، وقبصه ديال الملح، وشويه ديال القزبور مقطع. هادو هما المقادير. هادي ندوزو مباشره لطريقه التحضير. في واحد المقلاة كيف العاده هادي نوضعو واحد شويه ديال الزيت النباتيه، كنوضعو فوقها ديك البصله. ضروري كثروا البصله، هي اللي تتعقد لينا هاد الحشوه. وتنديروا واحد شويه ديال الملح، وكنحكوا دوك جوج فصوصات ديال الثوم، وكنوضعوا الكل فوق النار يتشحر. صدقوني هاد الحشوه كتجي رائعه، كتجي هكا مشرمله، هاد الكبده مشرمله، كتجي بنينه بحال القتبان او لا تتجي يا سلام. جربوها وردوا عليا. كيف كتشوفوا معايا شحرت هذيك البصله مع الثومه واحد شويه، طابطوا ليا هكا واحد شوي. صافي ضفت لهم هذيك الكبده مقطعه. بالنسبه للكبده والصدر الدجاج ممكن تديروا هي الكبده بوحدها او لا الصدر الدجاج بوحدو اللي توفر عندكم. غير هكا الا خلطتهم بجوج فكتجي واحد النسمه اللي رائعه، كتجي واحد الحشوه بنينه. صافي بالنسبه للكميه فكتبقى على حسب افراد الاسره. تما عندي تقريبا واحد 100 غرام الكبده مقطعه و100 غرام صدر الدجاج مقطع. صافي من بعد ضفت واحد شويه الابزار وشويه البابريكا وشويه ديال الملح، اي شويه ماشي بزاف. وكنستمر في التحريك على نار مهيله حتى كيدخل ليا الطياب وديك العطريه تدخل هكا في الحشوه مزيان، وكتهبط هكا الكميه ديال البصله وكذلك ديال الحشوه كتهبط كيف كتشوفوا معايا فوق النار مع التحريك المستمر. صافي في اخر مرحله كنضيف قزبر ومعدنوس مقطعين، وكنطفي على الحشوه وكنخليها جانبا. وكندوز العجين من بعد ما ضاعف ليا الحجم ديالو كيف كتشوفوا معايا، تضاعف الحجم ديالها. هاد تنحضروها مباشره
ضروري هاد الخطوه ما تخدموهاش مباشره، خليوها تخمر باش تنجح معكم الفطيره وتجي هاد العجين هشيشه ورائعه. صافي كيف تشوفوا معايا تنقسمها القسمين. بغيت ندير انا هاد الفطيره على شكل دائري، ممكن ديروها في اي مول عندكم، مربع او مستطيل او لا على حسب الرغبه. انا غادي نديرها في واحد المول ديال لي طاقت اللي متوسط تقريبا، السمك ديالو واحد 25 سنتيمتر تقريبا في القطر ديال الدائره ديالو. صافي كيف تشوفوا معايا راه العجين تتجي رطبه وسهله. قسمتها القسمين هكا الجوج ديال الكويرات. كنسرح الكره الاولى على هذا الشكل كيف كتشوفوا معايا، كنسرحها بالمدلك، ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه، بين وبين، حينتاش باقي تتخمر واحد شويه في الفرن، كيضاعف واحد شويه الحجم ديالها ماشي بزاف، غير شويه، حينتاش حنا ما مكترينش ليها الخميره ديال العجن بزاف، درناها غير على حساب باش تجينا هشيشه وتجي رطبه ومفشفشه هكا. صافي كيف تشوفوا معايا كنلبسها لهداك المول، هذوك الجوانب من بعد هادي نقصهم حتى نوضع الحشوه ونوضع الطبقه الثانيه العجين. صافي غادي ندوز للكره الثانيه كيف كتشوفوا معايا، تنسرحها حتى هي بنفس الشكل. ما تركزوش في الشكل حيت غادي نحيدوا باقي الجوانب، ماشي ضروري نحصلوا على دائره. المهم هو نسرحوا العجين في واحد السمك اللي مناسب، ما يكونش رقيق بزاف وما يكونش غليظ بزاف. صافي كيف تشوفوا معايا تنسرحها بنفس الطريقه على هذا الشكل هذا، كنوضعها جانبا، كنقطعها بواحد الطبسيل او لا اطار هكا على حسب المول اللي عندي. كنقطع باش هادوك الجوانب اللي كيشيطوا كنخليهم للتزيين. هادي تشوفوا معايا كيفاش هادي نزين بها. صافي كيف كتشوفوا معايا كنوضع الحشوه فوق الطبقه الاولى تاع العجين، كنوضع هذيك الحشوه. بالنسبه لهاد الحشوه كتجي لذيذه، وكيف قلت لكم ممكن تديروا الحشوه اللي بغيتو على حسب الاختيار. المهم هو هاد العجين جربوها راه تجي ناجحه وهشيشه ورائعه. صافي كي تشوفوا معايا كنسرحها على المول كامله هكا حتى تندير واحد الطبقه من الحشوه، وتناخذ هذيك العجين كيف قلت لكم غادي نقطعها بواحد الاطار. انا غادي نقطعها غير بالتبصيل هكا، غادي نقطع واحد الدائره اللي غادي نوضعها فوق الحشوه، وكنخلي الباقي غادي نزين به كيف غادي تشوفوا معايا. صافي هنايا غادي نقص هذوك الجوانب، غادي نقص منهم هي شويه، وهادي نخلي الجهد اللي غادي نجمع باش ما تحلش ليا هاد الفطيره. كيف غادي تشوفوا معايا تنهز هذوك الجوانب وتنهبطهم لتحت وباش يشدوا ليا في هذيك الطبقه الثانيه العجين. كيف كتشوفوا معايا كنظن ان الفكره موضحه في الفيديو احسن. كنهز هذوك الجوانب هكا وتنهبطهم لتحت باش يشدوا ليا في الطبقه الثانيه العجين بهذه الطريقه هذه، وفي نفس الوقت تيجي تزيين هكا لهاد الفطيره، كيجي تزيين اللي زوين وبسيط وسهل. صافي كيف تشوفوا معايا من بعد ما تبت هذوك الجوانب هكا بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للتزيين فهو اختياري، انا غادي نزينها واحد التزيين اللي كيجي صراحه ساهل وبسيط وكيجي زوين في المنظر وراقي. صافي هذيك العجين سرحتها، غادي نبدا نقطعها بواحد القطعه هكا بحال ورقه ديال الشجره، ممكن تقطعوا باي قطعه عندكم. هنا عندي واحد شويه ديال البيض، بيضه طربتها مع قطرات ديال الخل. كيف كتشوفوا معايا كنقطع هذيك الكميه العجين بحال هذا الشكل، وقبل كندهن هذيك الفطيره بالبيض باش يلصق ليا فوقها هاد الزين اللي بغيت ندير. كندهنها بديك البيضه اللي طربتها مع قطرات ديال الخل كيف تشوفوا معايا باش يثبت ليا فوقها هذاك التزيين اللي بغيت ندير. كيف كتشوفوا معايا تنديرها هكا على شكل ديال ورقه ديال الشجر هكا على هذا الشكل. ممكن تستعملوا اي قطعه عندكم ديال الحلويات تستعملوها. صافي تنستمر هكا تندير تزيين بسيط هكا في الجوانب بديك العجين اللي تبقات ليا. ممكن تعملوها هكا غير اشرطه وديروها هكا اشرطه على الطول وعلى العرض، ممكن الشكل اللي حبيتو راه تجي الصراحه في المنظر زوين. المهم هذه هي الطريقه باش زينت انايا. صافي غادي ندهن من فوق العجين كذلك اللي زينت بها، غادي ندهنها بالبيض كذلك باش حتى هي تحمر ليا في الفرن. وواحد الخطوه اللي ما تنساوهاش ضروريه
تقبوا هاد العجين من الفوق، تقبوها قبل ما تدخلوها للفرن. الفرن انا راه دايره تيسخن على درجه 200 درجه. منين هادي ندخلها، هادي نقص نخليه على 180 درجه. بالنسبه للفرن ديال الغاز ديروه يسخن مزيان. من بعد ما يسخن نقصوا بحال بطيبوا الكيك وديروها في الفرن، وضروري تقبوها هكا باش ما تنفخش لكم ويخسر لكم هذاك التزيين. صافي من بعد ما تطيب من التحت مزيان على درجه مهيله كيف قلت لكم في الفرن، كنشعلو عليها من الفوق. راه ما تنخليوهاش تخمر مره تانية، راه تندخلها للفرن مباشره تتخمر مره واحده، وراه كتجي هشيشه ورطبه ورائعه. جربوها وردوا عليا الخبار، راه تجي يا سلام. صافي كيف ما قلت لكم من بعد ما تطيب من التحت مزيان كنشعل عليها من الفوق كذلك تتحمر، وكتاخذ الوقت ديالها فاش تطيب وتتحمر وتاخذ هذا اللون هذا الذهبي. وتنخرجها مباشره نقدمها في طبق ديال التقديم كيف تشوفوا معايا. انا غادي نقطع واحد الطرف باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. تجي يا سلام، فطيره كتوجد في دقه وحده بلا كثرة الوقوف عفوا في الكوزينه. هذا هو الشكل ديالها، جربوها وردوا عليا الخبار. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه للمزيد من الوصفات. وشكرا على المتابعه، والى اللقاء مع فيديو جديد ووصفه جديده.